بخيخيش لقيت contrat ب 14 كيلومتر ما فيهاش الخدمه. ايوا غتجي انت touriste، غتضرب نصكم بيض والسبرديله وتدور في البلايا ومن بعد تعقب. هاي ضاحكين هاد القضيه. حنا فينا المغاربة ديال ال contrat، واش فيها الخدمه؟ الا ما فيهاش الخدمه، واش فيها الخدمه؟ هذاك غير خوا خاوي، بحال شي واحد مهبطك من الجبل، من عندنا حنا من الدوار، باش ما نظلم تاقنت، وما هبطك تعلم البريصه غيخلصك داكشي اللي بغا، حيتاش كتعلم، هو اللي علمك، هو اللي جيتي عنده الاول، غيخلصك بالحد الادنى للاجور هو 1200، هو السميك. غادي تخلص ب1,040,000 ريال، 40,000 ريال غتجي كثيره، وان راه ما غيشيط لك منها تا لعبه تا باكيطه. غير تقطع ال grillage ديال بينك وبين جارو هذاك اللي جابك، تنقز عند هذاك الاخر، تقدر تخدم بالثمن مضوبل على ثلاثة د المرات والسوايع قل. يعني ما باقيش يبرزتك ذاك الهبال ديال واش فيها الخدمه، واش ما فيهاش الخدمه. هذيك راه غير تخربيق خاوي، راه ديك الخدمة غير الهضرة ديال البلاد والقهاوي ديال الدوار وداك الشيء اللي ما غتستافد منه حتى لعبه. تجي لهنا انت، الغرض الوحيد اللي عندك هو الا خديتي الكارطه ديال 3 سنين احسن من ديال عام، باش يلا طلع الوالدين وديك الغربة والعام الاول وكذا، وخصك تمشي للمغرب. وما هي راه تكون فيها الخدمه، ما تكونش فيها الخدمه، ماشي شغلك في هذاك الشيء. يكون عندك الدبلوم ديال الكتاف، تكون نيتا خدام بوسناس بالروايض ديال الشني، راه غادي تخدم غير عند جارو هذاك اللي حداه، تقول لي الله يعاون توصل ال rendez-vous ديال carte séjour صيفطوا ليا، تمشي تخدم عند جارو بكثر من هذاك الثمن بثلاثة د المرات وقل في السوايع، وغادي ترتاح احسن ليك. هاد القضية ديال حيدوها من بالكم، ديال واش فيها الخدمه، واش ما فيهاش الخدمه. خص غير يكون داك الشيء صحيح وفلوسك في الضمانة وداك الشيء يكون مزيان. وما باش توصل هنا غتنقز غير الحيط، غير الحيط، غير مترو، تخدم عند جارو. راه بحال قلت لك واحد جايبك غيعلمك في القهوه، تمشي للقهوة اللي حداه، انت معلم، غادي تتاوى معاه وتنيكوسي معاه. ولكن هذاك اللي جابك النهار الاول عارف الضعف ديالك وتيبرك ليك على الضبره، تيبرك ليك على هذيك الضبره اللي ضاراك، هي الوراق، هي الخدمه، ما كتعرفش. هي هادشي باش تنقول لكم اودي، عوض تضيعوا الوقت في انتقادات ديال مدريد، اشرات بارسا، المدرب ديال مانشستر، اللعابه كاع ديال العالم عرفتوهم. تعلم شي حرفه، تعلم شي حاجة في يديك، يكون عندك الذهب في اليدين. القاوري، القاوري ديال مو كيهبط يتعلم الشلحه باليك زيدي، حيت تتقن القبص ولا كتقن الزليج ولا الضو ولا الماء ولا البني ولا اللي كان. اذا ما عندكش في يديك، انا كنحشم بعدا فاش نجي نتلاقى مع قاوري، يقول لي شحال عندك في العمر؟ نقول ليه 35 عام. يقول لي اش تعرف دير؟ نبدا نحك راسي ونقول ليه اللي كانت. هذاك اللي كيقول لك اللي كانت نخدمها، عرفوا ما تينجم حتى وحده، كندير هادي ولا كندير هادي، صافي. وقلب على الحرفة ديالك، ربي يسهل عليك الحبيب. وديك 14 خلاف الله، راه بحال دا هذيك هذاك بويفيلين السوق، هذاك اللي تيدير الخيط. الى انت قديم شوية غتعرف واحد كان تيلعب في القيطون، كيقول لك حط صبعك، كيبقى غير الصبع فوق الطبلة، كتقول راني جبتها قد قد. هذيك عمرك ما تشوف ديك 14 ميكا كحلة كيما ديتيها لي. واش خاش البنكه كتعطيها 10 في الجوا وزدتيه ديك اربعة اخرين 400 وات وداك الشيء راشي. المهم راه ما عمرك غتشوفها دازتها من قدام، بحال شتيها في التلفازه، ارقام من ال virement ال prélèvement، اللي هزو الغاز، هزو l'assurance، هزو السبيطار، هزو الحبس. هادشي فاش يكونوا عندك الاوراق، هذاك الشيء اللي المهم دبر راسك. انا بعدا كيبان ليا غادي تلاح في خراره، خراره ما عرفتش كي غندير ليها بالعربيه، واني من بعد غتسول شي واحد يترجمها لي.